داود بن أبي هند عن أبي مسعود عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قدمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في متعة الحج ليست لكم ولستم منها في شيء. وبه قال حدثنا مالك بن سليمان قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم التيمي وبه قال حدثنا أبو بشر النبي قال حدثنا شجاع بن الوليد عن سليمان بن مهران وهو الأعمش فذكر بإسناده مثله. وبه قال حدثنا محمد بن خزيمة قال حدثنا الحجاج قال حدثنا أبو عوانة عن معاوية بن إسحاق عن إبراهيم التيمي وعثمان. وبه قال حدثنا بدر قال حدثنا محمد بن سعيد قال عن يحيى بن سعيد قال حدثني المرقع الحسيني قال أبو ذر رضي الله عنه ما كان لأحد أن يهل بحجة ثم يبصرها بعمرة إلا الركب التي كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد ثبت بتصحيح هذه الآثار